أعزائنا طلاب السادس الأدبي، طابت أوقاتكم وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من دروس الرياضيات. اليوم عندنا نكمل تمارين المجموعة 2-1 الصفحة 48-49 الدرس الثالث لهذه المجموعة. الدرس الثالث نقرأ مع بعضنا السؤال السادس: لتكن fx معرفة بقاعدتي اقتران x تربيع زائدا 1 لكل x أكبر يساوي 2، وعرفت بالقاعدة 2 ناقصا x لكل x أقل من 2. هل الدالة غاية عندما x يقترب من 2؟ بين ذلك. نفس فكرة السؤال الخامس الدرس السابق، ولكن يجب التأكيد على مفهوم أنه تحسب الغاية عند حد الفترات من اليمين ومن اليسار. فأنا لازم أوزع القواعد وأعرف قاعدة اليمين منو عن قاعدة اليسار، وكلاهما يسميان fx. عندي العدد حد الفترات هو 2. اقرأ وياي صح، اللي يعرف يترجم الأكبر والأصغر هو اللي راح يقدر يجاوب هذا السؤال. ولا تحسب، أكد على هاي النقطة، لا تحسب الغاية من اليسار إلا عندما يطلب الغاية عند حد الفترات، اللي هو يعزل الفترة الموجبة عن السالبة. عندي الإكس أكبر يساوي 2، كل شيء أكبر يساوي 2 إلى جهة اليمين على خط الأعداد. القاعدة تقرأ إكس تربيع زائدا 1. يعني أستاذ هاي شنو هذا يسوي؟ هذا وسيلة إيضاح. زين، وممكن يعني تعتمدها كأجوبة. يعني هذا هو الأساس لفهم توزيع القواعد. لكل إكس أقل من الاثنين تقرأ القاعدة 2 ناقصا الإكس. طيب ليش 2 ناقصا الإكس أصغر من الاثنين إلى الجهة اليسار؟ والسبب في ذلك أنه الأكبر يذهب إلى اليمين والأصغر يذهب إلى اليسار. هذا الاقتراب من اليمين وهذا الاقتراب من اليسار. أحسب الغاية من اليمين وأحسب الغاية من اليسار. أقول الليمت عندما x تقترب من الاثنين بالاتجاه الموجب، السجل موجب فوق العدد. القاعدة تقرأ x تربيع زائدا 1، وأعوض. مفهوم الغاية هو التعويض، يعني يصير 2 تربيع زائدا 1، وراح يعطيني هذا 2 تربيع 4 زائد 1 5، وهذا يسميها الغاية الأولى. وأحسب الغاية من جهة اليسار. الليمت عندما x يقترب من الاثنين باتجاه السالب اللي هي 2 ناقصا 2، العفو هنا الx. نتأكد من القاعدة مع السؤال. طيب مضبوط. أي فنعوض هنا شو راح يصير 2 ناقصا 2 راح يعطينا 0 ويساوينا L2. شلون تلاحظون؟ L1 لا يساوي L2، إذا لا توجد غاية أو الغاية غير موجودة. الغاية غير معرفة وموجودة. الغاية غير معرفة وموجودة. بين ذلك لأن غاية اليمين لا تساوي غاية اليسار. يعني مسألة صراحة جدا واضحة. أعيد شرح هذا السؤال. طلب أو يسأل في السؤال: هل توجد غاية عند الحد الفترات؟ حد الفترات من وجهنا يعزل الكمية الموجبة عن السالبة، أو الكمية الأكبر من 2 والكمية الأصغر من 2، هو العدد 2. مثلت لك هذا 2 على خط الأعداد حتى تتقن توزيع قواعد الأف إكس. كل شيء إكس أكبر ويساوي العدد 2 باتجاه اليمين، والإكس أقل من الاثنين هي باتجاه اليسار. هذا صارت واضحة. نحسب الغاية من اليمين ومن اليسار. ليش صار من اليمين واليسار هنا؟ لأنه هذا يمثل حد الفترات. أما إذا أقول لك جد الغاية عند العدد 3 تنتمي إلى إكس تربيع زائد 1، تحسب بس بالتطبيق إكس تربيع زائد 1. بعد ما حسبت الغاية من اليمين وحسبت الغاية من اليسار، وجدت أنه الأول لا يساوي ال2. عوضت الاثنين هنا، تربيعها 4 زائدا 1 يعطيني 5، هذا الغاية الأولى. وعوضت هنا 2 ناقصا 2 أصبحت تعطي 0. ال1 تلاحظوها ال5 لا تساوي 0 طبعا، إذا ال1 لا يساوي ال2. أذهب إلى السؤال السابع. السؤال السابع أيضا بقاعدتي اقتران لكن مع الفارق. شنو الفارق؟ انطاني بي ثابت وقال وكان الغاية للدالة شبيهة موجودة. الغاية موجودة. ما دام الغاية موجودة وهي قاعدتي اقتران، والحديث عن الاقتراب عند حد الفترات، معناتها L1 يساوي L2. تبدأ بالحل تقول له L1 يساوي L2. هذه هي فكرة هذا السؤال. طيب أنت أيضا معني بتوزيع القواعد للدالة fx يمين ويسار. استعين بهذا الخط. نسجل حد الفترات -1. x أكبر من -1 تقرأ القاعدة 3 ناقصا x تربيع، والx أصغر وتساوي -1 تقرأ إلى اليسار الأصغر، يعني a زائدا 2x. هذا معناته غاية اليمين وهذا غاية اليسار. زين، ليش تحسب الغاية من اليمين اليسار؟ لأنه بابا قال الغاية
للدالة اف اكس عند حد الفترة موجودة، معناتها L1 يساوي L2. اجي اقول للليمتد عندما اكس يقترب من السالب واحد باتجاه اليمين اخلي موجب فوق العدد، واليمين هو عندي 3 ناقصا اكس تربيع، اعوض بها تعطيني 3 ناقصا سالب 1 تربيع، وتصير 3 سالب المرفوع قبل المضروب، فنقول له سالب 1 تربيع شو يصير؟ 1. السالب 1 تربيع يصير 1. 3 ناقصا 1 تنطيني 2. هذه الغاية الأولى، هذا L1. أحسب الغاية الثانية من جهة اليسار. اكس يقترب من سالب 1 باتجاه اليسار، يقصد السالب فوق العدد. من هي القاعدة؟ هي الاي زائدا 2 اكس، وما يضرك حتى لو بها ثابت، انت مفهوم الغاية تعوض. طيب، وراح تقول لي الاي بس التعويض وين؟ بالاكس، زائدا 2 في سالب 1. هذا راح يعطيني اي سالب 2. هاي راح تمثل منه؟ هذا L2. انا عندي L1 يساوي L2، اذا اقول له العدد 2 اللي هو الغاية الاولى يساوي العدد اي ناقصا 2. اذا الاي راح يطلع عندي من احول هذا السالب 2 يصير 2 زائد 2، الاي تساوي ايش قد؟ 4. يعني واضح جدا، موضوع جدا سهل. السؤال الثامن اكثر اثرائيه، انطاك بي مجهولين، واحد اسمه اي والاخر اسمه بي. الاي موجود بالقاعده الاولى والبي موجود بالقاعده الثانيه. طيب اقرا وياي. هذا حد الفتره، شو يقرا 3. هو ده يقول لك ترى الغاية عند حد الفترة للدالة اف اكس شنو موجودة، معناتها هذا نستنتج منه ال L1 يساوي ال L2. ال L1 يساوي ال L2. إذا أنت تذهب أيضا بتوزيع قواعد الاف اكس وتستقر مواقعها من حيث الأكبر والأصغر من حد الفترات. عندي كل اكس أكبر يساوي العدد 3، إلى اليمين تقرأ القاعدة 3 اكس زائدا الاي، واصغر من الاكس اصغر من الثلاثه تقرا اكس تربيع ناقصا بي. هذا راح يكون غايه اليمين وهذا يكون غايه اليسار. اقول له الليمتد عندما اكس يقترب من الثلاثه بالاتجاه الموجب اليمين، واللي اقصدها القاعده 3 اكس زائدا الاي، 3 اكس زائدا الاي، واعوض بالاكس تصير 3 في 3 زائدا الاي، وتنطيني 9 زائدا الاي. هذا راح يمثل L1. أحسب الغاية من اليسار. اكس يقترب من 3 بالاتجاه السالب، والقاعدة تقري اكس تربيع ناقصا بي، ويساوي، نعوض هنا عن قيمة اكس 3. أما هذا السالب اللي فوق العدد لا يعني أنك غيرت العدد، وإنما هذا الاتجاه من اليسار حسب ما موزع بهذا الخط الأعداد. 3 تربيع ناقصا بي، وهذا راح يعطيني أيضا 9 ناقصا بي، هذا نسميه L2. إذا L1 يساوي L2. إذا أقول له 9 زائدا الأي يساوي 9 ناقصا البي. أجز 9 ويا 9 يبقى الأي يساوي سالب بي. هذه راح استفيد منها كعلاقة أسميها معادلة رقم 1. طيب المعطى الثاني دقق النظر، يقول دالة الجذر 2 تساوي ايش قد؟ 5. يعني إذا عوضنا الجذر 2 بالدالة ينطينا ايش قد الناتج التعويض؟ 5. السؤال ايش قد تتوقع قيمة الجذر 2؟ خاصة جماعة الادبي شوية ما يهتمون بهاي المسألة. قيمة الجذر 2 بابا هي تقريبا 1.4، تقريبا يعني 1.5 إلا شوي. طيب هذا 1.5 وين تتوقع؟ أكبر من 3 لو أصغر من 3؟ راح تقول لي أصغر من 3. راح تقول لي يعني الترتيب التصاعدي الأعداد الحقيقية ورا 3 شو تعيد أنت؟ 4 5 6. لكن 1.5 أو 1.4 هي قبل إلى جهة يسار العدد 3. إذا راح أعوضها بالقاعدة اكس تربيع ناقصا البي. أقول له إذا اف للجذر 2 أنا تعرف قيمتها حتى تعرف وين تعوض، بس الجذر 2 تعوض أنا أقول له جذر 2 تربيع ناقصا بي، عوضتها بهذه القاعدة. ايش قد معطى يساوي ناتج التعويض اف للجذر 2 كانما تطبيق اعتيادي يساوي 5. طيب اربع هذا التربيع مع الجذر يروح يبقى 2 ناقصا بي يساوي ايش قد؟ 5. اذا كل سالب بي راح احول هذا هنا يساوي 5 سالب 2. اذا سالب البي راح احصل على العدد 3. انا اريد بي ما اريد سالب بي. تقول لي اذا البي تساوي لنا سالب 3. شلون صارت سالب 3؟ ضربناها في سالب 1. ضربناها ليش؟ في سالب، أو قسمنا على السالب 1 نفس الشيء. هذه قيمة اعتبرها كمعادلة 2 أو قيمة نعوضها في 1. نقول له 2 في 1
نحصل على قيمة الأي تعتمد على البي سالب 3، إذا الأي راح يطلع عندي العدد 3. إلى هنا ينتهي درسنا لهذا اليوم، على أمل لقاء بكم في درس آخر من دروس الرياضيات للصف السادس الأدبي. طابت أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس كبر التصوير شوي. السؤال الثاني حلو.